اللهم يا رب الأرباب، يا من لا تضيع عنده الودائع، أستودعك يا إلهي فرحة إخوتي. اللهم إني أستودعك أرواحا أخشى عليها من كل شيء، فاحفظهم بعينك التي لا تنام. اللهم عافهم في أبدانهم وأسماعهم وأبصارهم وأنفسهم وجوارحهم، واجعلهم من المعافين من البلاء برحمتك، والمعصومين من الذنوب والزلل والخطأ بتقواك، والموفقين للخير والرشد بطاعتك، يا سميع الدعاء.